اخيرا غنرجع للمغرب من بعد ما دوزت 4 شهور على برا، مولفاش لينا زعما. فقت بكري على هذا الشروق الرائع، وبحال ديما sac واحد باش غنسافر، ما كاين لا باليزه لا والو. النوم في طريقي الى المطار، فطير خفيف، ومع وصلت للمطار قلنا نتريحوا شويه. ومن بعد انتظار قليل ها حنايا في ممر السعادة اللي نتمنى لاي واحد يدوز منه. وشميشه غنودع الشميشه اللي كانت ضاربه فيا وانا غادي في السماء. وقبل ما ناخذ الطيارة الثانية خديت لاختي واحد ال petit cadeau، هو ماشي شي حاجة ولكن المهم هو le geste. 4 السوايع وهانا في المغرب. الله، وصلت لبلادي، الله على راحه، الله. واجي نقلب دابا على النمرة ديالي بين هادو وهما نوامر عندي بقوة السفر. تعشيت بهاد الساندويتشات اللي كنت مفتقدهم، واخيرا غنحط راسي باش الغد نبدا نهار جديد، نهار اللي بدينا على السوينغ في مراكش. رجعنا للفطورات المغربية ورجعت للضحك والنشاط مع صحابي. ودابا شديت الطريق باش نوصل لمدينة برشيد، حيت سيدي الفرقة د مدينتي لعبه ال barrage هنايا، ولا ربحوا غيطلعوا ال deuxième série. والواعره هي لقيت بابا وعمي سابقيني لل terrain وهما كيشجعوا اكثر مني، تربحوا في الاخر ورجعت فرحان مع اللعابه في الكار. دابا انا بغيت ناكل غير الدجاج المحمر ديال ماما ونتمدقوا مزيان، ترى توحشتو وتوحشت المغرب اللي يا ربي نجلس في هذه المرة شوية بلا ما نبداو نسافروا هنا وهنا عاوتاني. شنو هما الفيديوهات اللي بغيتو تشوفوا هنايا؟ شنو هما الافكار اللي بغيتو ندير؟